بالنسبة للوصفه ديال اليوم، هي هذه وصفه لتبييض البشرة بالنيله. كيف ما كنعرفوا، النيله الصحراوية فهي زوينة زوينة بزاف لتبييض البشره. نقرا لكم نيت شنو مكتوب في هذه: النيله الحرة سر جمال كل انثى، تبييض البشرة وتنعيمها، ازالة اثر الشمس، ازالة بقع الكلف، توحيد لون البشره، تقلص وتحارب التجاعيد، التنعيم وتطويل الشعر. Donc هي هذه. غير اللي نوصيكم، فاش تبغيو تاخذوا النيله تاخذوها من عند شي مصدر موثوق، لانها كتكون مخلطه. انا خديتها شحال من مرة وكنلقاها ماشي هي هذيك، تيكون اللون ديالها مايل للموف. النيله الحرة كتكون زرقاء، اللون ديالها ازرق، داكشي علاش كيقولوا ليها النيله الزرقاء. انا كناخذها كنجيبها معايا من الداخله. هذه كنعرفها من la source، donc غتكون حره.